Il ne s'agit pas de désistement, il s'agit d'une décision collégiale, c'est-à-dire que tout le monde, حنا كل حين نتلموا نكولابوريو مع الجماعة تاع Alger ولا تاع وهران، نتفاهموا باش نتاخذوا موقف واحد. ماناش رايحين نهزوا une décision هكاك improvisée au dernier moment. حنا رانا لهنا تلمينا هذه ملمه تاع خير باش déjà نجيو نوصلوا انشغالاتنا للمدير ونشوفوا بعد مع بعضنا ندرسوا واش هو les options اللي عندنا. استقبلنا المدير وطرحنا الانشغالات تاعنا اللي هما الحاجة الاولى l'encadrement juridique تاع le logement هذا واش يكون. لازمنا un contrat de réservation ولا un contrat de vente sur plan باش نعرفوا هنا واش رانا رايحين نشريو. الحاجة الثانية، l'annonce تاع la deuxième tranche تاع 100 مليون à la veille du versement راهي بزاف علينا حنايا. حنا رانا موجدين 50 مليون، موجدينها قادرين نفيرسيوها درك بعد، بصح 100 مليون non، ماناش قادرين عليها. دركا كيما يقول لك LPP publique، هذه واش يقصدوا بها؟ هذه اللي حابين نفهموها. est-ce que جزائري، يقول لك الجزائريين عندهم الحقوق، يتشاركوا الحقوق والواجبات كيف كيف، الحق في السكن في كذا في كذا. ال problème انه يسلك مليح، mais ماهوش problème تاعو هذا. هذه اللي حابين نفهموها احنا. Publique justement، عندنا problème public، هذه واش يقصدوا بها؟